السلام عليكم، زينب الحوراء أمجد، صف الثاني جيم، مدرستي اسمها الإمام العلي العراقية الألمانية. عندنا حركات جيمناستيك.